السلام عليكم ورحمة الله إخواني أخواتي. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا الموديول ديالنا ديال الماركتين، وبالخصوص اليوم غادي نبداو الكيستيونير. دونك هانتوما باش ما نطولش عليكم. دونك نبداو كيستيونير دونكيت. شنو هي اون انكيت؟ فاش كنهضروا على انكيت كنهضروا على اون ايتود، داكور؟ ايتود بمعنى دراسة ديال السوق، دراسة. فاش كنهضروا على دراسة كنهضروا دونك على اون enquête. D'accord. نبداو باولا لو كونتكست دو لونكيت بار كيستيونير، ومن بعد كاينه ثاني لابوراسيون ديال الكيستيونير، و تخوازيام لو تريتمون دي دوني ا لا سانتيز. داكور. نبداو بلو كونتكست دو لونكيت بار كيستيونير. دونك لانتيري ديال لونكيت بار كيستيونير، شنو هو الهدف من فاش كنديروا ان كيستيونير؟ ديما كتكون عندنا اون بروبليماتيك بالنسبه لونتربريز، وخصها تعرف باش تلقى الحل. دونك كتضطر باش انها دير الكيستيونير. دونك قال لك هنايا لونكيت كونسيست ا كوليكتي سور لو تيران دي دوني بريمير اوبري دي بيرسون سيبلي afin de prendre une décision. هذا هو الدور ديال لونكيت ولا ديال الكيستيونير، هاد الدراسه. قال لك سيدي كونسيست انها كيخصك انك تجمع معلومات في التيران، يعني من الناس كتمشي وكتسقسيهم دونك على معلومات اوليه على هذوك الاشخاص اللي حنا مسيبلينهم. دونك الا كانت مثلا حنا اون انتربريز بغات تانستال مثلا في الدومين ديال لي تيليكوم، انتما كتعرفوا كاينين 4 ديال لي زونتربريز ولا 3، اورانج مثلا، اتصالات، انوي. دونك انا سوبوزون انا واحد لونتربريز اللي هي في لا فرانس مثلا فيفاندي ولا جو سي با ولا فرانس تيليكوم، وجات بغات تانستال في المغرب. دونك اش غدير؟ شنو هي لا سيبل ديالها؟ هما الناس اللي كيستعملوا التليفونات. غتمشي تنزل للشارع وتبقى تسقسيهم كيفاش كيجيكم لو سيرفيس مثلا ديال هذا، شحال بغيتو من ميغا مثلا، في شحال بغيتو من جيجا في الفورفي ديالكم. سي سا، هذه هي لونكيت. تمشي بقى تسقسي الناس. دونك سي كوليكتي سور تيران دي دوني بريمير اوبري دي بيرسون سيبلي، بمعنى هذوك الاشخاص اللي اختاريناهم حنايا، داكور، افان دو بروندر اون ديسيزيون في الاخر باش انها تاخذ واحد القرار واش تانستال في المغرب ولا ما تانستالاش. داكور. دونك لونكيت بو كومبليتي دي سورس سكوندير، يمكن كيكونوا عندك شي معلومات اللي هما ما كاملينش، وكتضطر انك دير هاد الكيستيونير ولا هاد لونكيت هادي باش انك تكمل هادوك المعلومات. دون بار قال لك هنا في لو تروازيام بوين، لونكيت اي رياليزي او بري دان ايشانتيون دو بيرسون. كنهضروا على لا سيبل. لا سيبل هي هذيك لونسومبل دي بيرسون سيبلي ولا شوازي بار لونتربريز. هذيك لونكيت كتكون غير او بري دان ايشانتيون، حيت اون بو با حنايا نديرو دي كيسيونير لبزاف ديال الناس. كناخذ واحد العينه كنخرجوا للتيران ديك الساعات وكنسقسيوهم. مي فاش كنقصد كنخرجوا با فورسيمون اننا نخرجوا دونك البوشاوغاي وناخذوا بقى نقيدوا الناس، حيت دابا كاينين دوطخ سيستيم اللي يمكن ان دير منهم كيسيونير بلا ما تضطر انك تخرج. لا ميثودولوجي د لونكيت. دونك لو كومونداتير ولا ليميتور، فاش كنهضروا على لو كومونداتير ولا ليميتور، سي هو اللي مول هذيك الاشكاليه، مول لا بروبليماتيك. سي لونتربريز كونسيرني بهذاك لونكيت، هي اللي بغات دير هذيك ليتود دو مارشي. هنا سي لو ميتور ديال ليميتور باردون ديال الكيستيونير. لو دوزيام بوين لي زوبجيكتيف د لونكيت. دونك شنو هما لوبجيكتيف من هذيك؟ شنو هو الهدف من هذه الدراسه هذه ديال مثلا ديال السوق؟ واش اونكيت دو ساتيسفاكسيون، واش د نوتوريتي ولا دوبينيون؟ داكور. بغينا نشوفوا مثلا واش عجبكم البرودوي، واش فوزيت ساتيسفي مثلا دو برودوي. هذه كيديروها مثلا، نعطيكم ان اكزومبل. كان عندي ان بروبليم اول البارح بالنسبه لا كونيكسيون في اورانج. من بعد عيطت لهم اون فوا ساليت، صيفطوا لي، كان صونات عليه واحد النيميرو بلس 121 بلس 121. فاش ما جاوبتهم صيفطوا لي ميل، وصيفطوا لي فيه واحد، حيت انا كنت درت لهم واحد لا ريكلاماسيون في الميل، وصيفطوا لي ميل فيه ان كيسيونير. قال لك بروندر كيلكو انستون، واش نقدروا ناخذوا شويه من وقتك وجاوبنا على هذا الكيسيونير. وكومون فو تروفي لو سيرفيس مثلا تكنيك، كوم فو تروفي لو سيرفيس اورون ايت فو ساتيسفي مثلا داك. هذا هو سي ان انكيت ساتيسفاكسيون. داكور. يعني هو فاش كتخرج الناس وكتقول لهم شنو عجبكم في البرودوي، واش فوزيت ساتيسفي، دونك واش لبالكم الرغبات ديالكم، واش لقيتوه دونك في هذاك لو نيفو اللي بغيتو. نوتوريتي او دوبينيون. دونك سي سا، هادو هما لي زوبجيكتيف. من بعد لا ناتور دي انفورماسيون ريشيرشي، واش دي انفورماسيون كومبلكس كونتيراتيف، دونك دي شيفر دي تكنيك انسي دو سويت. دونك كيبقى لنا حتى لا سيبل. لا سيبل هي الهدف، هي الناس اللي بغينا حنايا نديروا عليهم لونكيت، اي لونسومبل دي بيرسون كونسيرني بار لونكيت، اما بروفيسيونيل، بارتيكولي، كونسوماتور، سيتويين. سا ديبون هذيك لا سيبل حنا شنو اللي اختارينا. ومن بعد لا طاي دو ليشونتيون
et le nombre de personnes interrogées. يعني هو لا طاي ديال ليشونتيون فاش كنهضروا على ليشونتيون الحجم ديال العينه هي العدد ديال الناس اللي حنا قصدناهم. داكوغ ليشونتيون doit être représentative. méthode دي كوتا. هنا فاش كنهضروا على ديك الساعات في الفيديو الاولي فرقنا ما بين الغوسونسمون وما بين السونداج. سي هذا هو الفرق، ان السونداج كنمشيو حنا كنقصدوا واحد ليشونتيون كنعتبروا ان داكشي اللي قلنا هذوك ليشونتيون هو كنعمموه كاجابات على الناس كاملين. دونك سي سا دوا تيتر ريبريزونطاتيف، هي ديك مسطرين عليها. دونك من بعد لو مود دادمينستراسيون دو كيستيونير هو كيفاش انني ندير هذيك الكيستيونير. و لي بيرسون سونتيل انتروجي قالك دون لا رue ا دوميسيل سور لور lieu دو travail اي كومون اون فاس ا فاس ولا ا ديستانس. هنا كيبقى لنا حنايا فين نمشيو عند هاد الناس هذا، كيفاش ننزلوا هاد لي كيسيونير، واش نمشيو للزنقه ولا نمشيو عندهم في ادوميسيل ولا في الموضع ديال الخدمه، واش فاس ا فاس بعدا. دونك بعدا كومون زعما لا مانيير، دونك واش غتمشي عند الناس وتاخذ هذيك الوريقه كيفاش كيديروا داكشي داك لو مود تراديسيونيل وتبقى تسقسي عافاك اسمح لي نسقسيك هادي كوشي هادي. دونك مثلا واش كيعجبك، واش كتستعمل التليفون؟ وي. واش بغيتي تليفون صغير عادي غير مكالمات، ولا بغيتي ان سمارت فون فيه لي ريزو سوسيو ولي جو؟ واش انت جيمر مثلا عندك بغيتي مثلا تليفون فيه كاباسيتي ديال ما جو سي با 6 جيجا ولا 8 جيجا في الرام والبروسيسور سناب دراغون ولا الكيرين ولا. دونك على حسب لي جو. هنا مثلا الا كنتي اون انتربريز مثلا كتصاوب التليفونات، ناخذ شي اكزومبل سامسونج ولا، ديك الساعات هنا تبقى تسقسيهم باش تشوف هي لا سيبل. والطريقه كومون واش فاس فاس تخرج عند الناس ولا ا ديستانس كما كيديروا بزاف دابا، ولا قضيه ا ديستانس بحال لي بنك. كتلقى واحد الفيشي كيكون كو سوا اون بي دي اف ولا باردون ماشي اون بي دي اف اون وورد ولا سينو كاينين دي زابليكاسيون اللي هما سبيسيفيك لهذا الشيء ديال الكيسيونير، وانت كتدخل وكتجاوب اوتوماتيكمون كيدوزك لا دوزيام كيسيون انسي دو سويت، حتى كتسالي وكيقول لك ميرسي. دابا ندوزو ليلابوراسيون ديال الكيسيونير. داكوغ لو شوا ديك الساعات كنشوفوا هذوك شنو هو الكيسيونير. فاش كنهضروا على الكيسيونير سي ان انسومبل دي كيسيون. داكوغ هو مجموعه ديال الاسئله كتكون مرتبه او موا كنظن خصهم يكونوا 10 جو بونس، مي كل ما كانوا كثر احسن. دونك اول حاجه كنبداو ماشي كنبداو ما بين الاسئله اللي كيكونوا في الكيسيونير هما دي كيسيون اوفيرت، بمعنى كتخلي لك مجال مفتوح انك تعبر. داكوغ لونكيت ليبر l'enquêté c'est هذاك l'interlocuteur ديالك libre de s'exprimer librement aucune réponse ni proposée. ما كتقترح عليه والو، كتقول له مثلا كيفاش كتشوف لو سيرفيس ديالنا. داكوغ ما غاديش يجاوبك كنشوفو زوين ولا كنشوفو خايب، لا غيقول لك مثلا كنشوفو لو سيرفيس ديالكم ها شنو باش كيتميز كيف فهمتي هكا، ولا كيفاش كيجيك مثلا لا مارك ايفون يقول لك لا فوالا ايفون الصح والعمل وهذا وهذا. دونك سي لي كيسيون اوفيرت sont des questions qui laissent le champ à l'interlocuteur de s'exprimer pardon باش انه يعبر على الاراء ديالو ويقول ويهضر بزاف. دونك exemple que pensez-vous de la pratique du sport chez les jeunes؟ شنو كيبان لك مثلا بالنسبه للشباب واش كيمارسوا الرياضه؟ من بعد ندوزو لي كيسيون فيرمي. العكس ديال لي كيسيون اوفير كاين لي كيسيون فيرمي، بمعنى كيعطيك الجواب واحد. داكوغ اما كيكون جواب واحد واما كيكون ان شيفر. ندوزو لا ديفينيسيون. قال لك سيدي il suscite des réponses en proposant un ou des choix. داكوغ مثلا كتقول له ا شوا اونيك مثلا بحال هكا براتيكيفو ان سبور، واش كتمارس الرياضه؟ غيقول لك وي او نو. او لا نيميريك، ديك الساعات كيكون عدد. داكوغ كومبيان دو سبور براتيكيفو، شحال من سبور مثلا كتمارس؟ براتيكيفو شحال من سبور؟ يقول لك واحد جوج ثلاثه، ماشي واحد ولا جوج. دونك باينه حما ولا مثلا شحال لو صالير ديالك، شي هذا كيكون ان شيفر. شحال عندك من وليد مثلا سي ان شيفر. هادو دي كيسيون فيرمي. ديك الساعات في لي كيسيون بحال هيدا كتلقى في لو كيسيونير مثلا كتلقى هاد 1 2 3 وانت كتكوشي العدد اللي كيناسبك ولا اللي كتشوف انت انك تمارس العدد ديال الرياضات. ومن بعد كاينين لي كيسيون التيرناتيف ولا دي كيسيون دو شوا على حسب التسميه كل واحد شنو كيسميهم. parmi ces sports lesquels pratiquez-vous؟ واش لو فوتبول، واش الهاندبال، رugby، دوطخ. وتقدر مثلا يكوشي لك الفوتبول ويكوشي رugby. داكوغ ولا مثلا الباسكيت.
سي هادو هما لي كيسيون التيرناتيف. هنا في الكيسيونير كنديرو هاد الاسئله هادو باش كوم كوا نعرفوا لا بروبليماتيك، علاش هذاك الكليون مثلا ناشيط وهذاك ناشيط با، ولا جو سي با على حسب لا بروبليماتيك ديال لونتربريز، على حسب شنو خصها، واش ان انكيت ساتيسفاكسيون كما قلنا ولا شي حاجه اخرى. من بعد الكلاسمون كلاسمون اوردوني. قال لك سيدي parmi tous ces sports classés par ordre des préférences, les trois premiers à échelle de graduation, d'évaluation. قال لك سيدي l'exemple, considérez-vous votre pratique sportive comme واش très régulière ولا régulière, plutôt régulière ولا irrégulière. هنا كتعطيه لي شوا باش انه كيجاوب فحال هكا لي كيستيون. هنا مثلا هذه اون سوبوزون هنا لا سوسيتي اللي قريبه لو كوتي سبور سي هي لو ماغازان ديكاتلون. ديكاتلون مثلا الا جات دير ان كيستيونير غيكون فحال هذا مثلا باش تشوف الناس شمن رياضه كيمارسوا بزاف باش حتى هي مثلا تكثر ولا مثلا دير هذيك لا ميزون نافون ديال هذوك لي برودوي على حساب الرياضه اللي كيبراتيكيو بزاف ديال الناس. ولا قال لك سيدي ولا النوتاسيون اكزومبل كيل نوت سور 10 ميتيفو او سبور سويفون، باش انك تعرف شنو هو لو سبور اللي كيميل له بزاف، واش لو فوتبول لو هاندبال لو رugby. مثلا سقسيتي المغرب تقول له شنو هي الرياضه الشعبيه كلشي يصوت لك على الفوتبول. مي مشيتي مثلا للهند غيقول لك كلشي رugby. داكوغ على حسب كل بلاد وشنو هي الرياضه الشعبيه ديال اللي فيها. من بعد لا فورمولاسيون دي كيسيون. لي كيسيون doivent être claires، هذه باينه. يعني فاش انت كتسقسي مثلا الانترلوكيتور ديالك دير في بالك انه ما عندوش وقت انه باش يجاوبك على الكيسيونير، سينو اصلا ما كايناش هاد لا كولتور هذه كيقول لك ايوا صافي دونك كيسيونير ايشابي دوز. دونك خص الاسئله يكونوا واضحين، ماشي عاد هو انه يدير مجهود من عنده باش يجاوبك ويزيد انه يضاعف المجهود باش يفهم الاسئله. دونك ما يكونش فيهم شي حاجه د الغموض. داكوغ. الفوكابولير يعني المصطلحات اللي مستخدمين يكونوا بريسي. داكوغ. ومن بعد يكونوا ادابتي على سيبل. دونك كاين فوا انا كنسقسي على السبور غادي نبقى مكونسونطري في السبور والاسئله اللي كيدوروا على السبور. من بعد قال لك سيدي اون ايدي خصها تكون في اون كيسيون. مثلا خص لا كيسيون تكون كامله فيها اون ايدي باش انه يجاوبني عليها، ماشي يقول لي اون كيسيون اللي ما عندها حتى معنى. داكوغ. تكون غير زايده في الكيسيون. من بعد لا فورمولاسيون دو اتر بوزيتيف. يعني من دونك في الكوميرس ولا في لو كوتي تكنيك ولا في التعامل مع الكليان خصنا كاينه واحد لو مو سي ايفيتي لي مو كي تو. دونك الكلمات اللي كتقتل دونك سي صا. يعني ما نبقاش نقول له مثلا سي ان بروبليم يجيك شي واحد مثلا في شي ريكلاماسيون تقول له سي ان غران بروبليم. نو سي ان بوين كي كون فا ريكتيفي ان شاء الله كذا. فهمتي يعني ما تبقاش تكبر الامور، يعني سوا توجور بوزيتيف. من بعد غندوزو لا ستركتور. الكيسيونير خصو يكون في واحد لا ستركتور، يعني اسئله ماشي غير كنزلهم هكاك، يعني سيغتان ستركتور ولا هيرارشي اللي غادي تكون في هذاك. دونك كاينين لي مونسيون اوبليغاتوار، كاين شي حويجات اللي ضروري يكونوا في الكيسيونير بحال دونك لا فاز دانتروداكسيون اي امبورطونت. هي لا فاز اللي كتكون في الاولي il doit mettre. قال لك سيدي دونتيفي لو كومونداتير اللي قلنا هي لونتربريز ولا لونتيتي اللي دارت هذيك الكيسيونير، دو بريسيزي لوبجي دو لونكيت اي دو دوني. قال لك سيدي اونفي دي ريبوندر. مثلا اول حاجه في هذيك سيبوزو خدينا حنا ورقه بغينا نديرو ان كيسيونير مثلا في بابي اللي هو غيتطلب منكم مثلا اون طونكو فوزيت دي ستاجير ولا دي ستوديو، غيتطلب منكم مثلا في اكزام ديروا امتحان. تمشي مثلا لونطيت ديال الورقه، لونطيت سي هو هذاك الفوق اون هو غتكتب سميه لا سوسيتي مثلا جو سي با كوكا كولا ولا بيبسي، وغدير مثلا المعلومات اللي عندك عليها، السيج فين يعني لادريس ديالها فين، ومن بعد غادي دير مثلا الا تعطاو لك التليفون هيدا، ومن بعد غادي تنزل لتحت وغادي دير شنو هو انت هذاك شنو هو لوبجيكتيف من هذاك الكيسيونير، باش انك كتخلق رغبه لهذاك السيد انه يجاوب. فهمتي ماشي يجاوبك على والو وبقى لا بعدا ديجا كيعرف بعدا بيبسي كوكا وكذا، باش كتعطيه اون فيزيبيليتي على لي كيسيون اللي جايين من بعد. داكوغ. قالك لي فراز donc le deuxième point, les phrases ou la phrase de conclusion sert à remercier l'enquêté d'avoir consacré un peu de son temps à répondre aux besoins d'informations recherchées. من بعد ديك لا فاز هذه لا فاز الاولى خص تكون سميت لونتربريز،
والغرض ديال الكيستيونير. ومن بعد لا فاز الاخرى تحتها هي فاش تسالي الكيستيونير خاصك تقول للسيد اللي جاوبك على دوك الاسئله دونك سي ميرسي، تكون اون فراز دو ريميرسيومون على المجهود اللي دار معك وجاوبك على هذوك الاسئله. دونك غادي نشوفوا لي تيم ابوردي. دونك سا ديبون لو تيم اللي درنا عليه خدمنا عليه حنا الكيستيونير. دونك نقراو هذه الساجي لي زيرارشيزي اي دو فير اباريتر كليرمون لي زونشينمون لوجيك دي كيسيون بار دي تيتر. قال لك انا خص يكون واحد التسلسل وواحد الترابط ما بين الاسئله. Donc c'est l'ordre de questions. Il convient de commencer par des questions générales et simples destinées à mettre en confiance l'enquêté. هنا خصنا قال لك من الاحسن انهم يكونوا دي كيسيون جينيرال و سامبل بالنسبه باش بعدا اصلا باش نخليو هذيك نكريو هذاك الكلمه باش ان لونكيتي يزيد يكمل معنا لو كيسيونير. لي كيسيون سون بروغريسيفمون بلو كومبلكس، يعني نمشيو بواحد الترتب عادي واحد الترتيب. دونك من الاولي من الاسئله الاولى يكونوا دونك ساهلين عادو من تما كيكونوا معقدين. دونك كاين كيسيون فيلتر، هاد لا كيسيون دي خصها تكون نورمالمون في الاول بوتيتر بلاسي دي لو ديبي بور ايفيتي دو بيردر دو طون. هاد لا كيسيون فيلتر انها باش كتفيلتري هذيك لا سيبل ديالك. مثلا الا كنا كيما موديل ديال السبور، الا حنا بغينا الناس اللي كيمارسوا السبور نديروا عليهم اون اول سؤال غيكون هو براتيكيفو ان سبور؟ سي وي غنكمل معاه، سينو اوكي. exemple pratiquez-vous un sport, oui ou non. Donc c'est qui m'a dit sinon fin de questionnaire. Les questions signalétiques d'identification de la personne interrogée doivent être placées en fin de questionnaire. يعني نديرو دي كيسيون باش نعرفوا l'interlocuteur ولا l'enquêté ديالنا شنو هو le nom ديالو le prénom ainsi de suite. Donc les questions posées relatives à l'âge ou aux revenus sont posées sous la forme de tranches ou de fourchettes statistiques. لي كيسيون اللي احنا كنسقسيو الناس على اما على اللاج يعني العمر ديالهم ولا على الصالير ديالهم ولا على الريفوني الدخل ديالهم، خص يكون واحد فيها واحد لانترفال. داكور بحال ليكزومبل هنايا دونك كيل ترونش اج فو سيتيو واش موان دو 25 ans ولا دو 25 ans jusqu'à 40 ans او لا دو 41 jusqu'à 60 ولا دو 61 et plus. من بعد غادي ندوزو لا بريزونطاسيون ديال الكيستيونير. اول حاجه خص تكون لا ميزون باج سواني. دونك ثاني حاجه لا ميزون باج اتراكتيف. سواني بمعنى تكون مزيانه ما تكونش مشارجيه بزاف باش ما تعطيش للسيد انطباع على ان هذاك الشيء كثير بزاف ولا. دونك هذا وتكون اتراكتيف بمعنى مثيره. فيكول اون ايماج بوزيتيف يعني ديما يكونوا فيها دي تيرم ولا هذا اللي هما زوينين باش انهم. من بعد كيجي لو تيست ديال لو كيستيونير. دونك سي ديك الساعات التطبيق ديالو. ومن بعد كيجي لو تريتمون ديال لي دوني اي لا سانتيز. لو ديبويومون دي كيستيونير اما كيكون مانويل ولا انفورماتيزي بار دي لوجيسيال سبيسياليزي. هنا عطاو لي دو لي لوجيسيال باردون. وهنا لي تيب دو تري كيكون اما مانويل كي قلنا ولا انفورماتيزي بار لوجيسيال ودي فوا كيكون بار تليفون بار لو بيس تليفون كيعيطوا لكم وكيقول لكم فوزيت ساتيسفي او كوا شنو كتبغي هذا ولا انسي دو سويت. دونك لي تري اللي هضروا عليهم سي هما هادو. كاين لي تري ابلا قالك لي ريزولتا سون اوبتوني كيسيون بار كيسيون. لي ريزولتا سون دوني اون فالور ابسولي اون فالور ريلاتيف pourcentage. exemple à la question pratiquez-vous un sport 60-50% lycéens soit 65% de la population interrogée ont répondu oui. وهنا le deuxième tri c'est le tri croisé يعني un tri plus qu'un tri plat permettant d'obtenir les résultats sur les deux questions à la fois. Exemple sur les personnes déclarant pratiquer un sport 60% sont des filles et 40% des garçons. La présentation des résultats إما par des tableaux statistiques ولا إما par graphique بحال هذا الشكل هذا اللي كنشوفوا. دونك من بعد كتجي l'analyse ديال لي ريزولطا اي لا سانتيز doivent aider à la prise de la décision. سي هذا هو الغرض من لو كيسيونير كاملو سي ايدي هذوك لي ديريجيون دو بروندر لا بون ديسيزيون واش يتانستالا ولا ما يتانستالاوش واش يديروا لا كونسيبسيون ديال لو نوفو برودوي او لا. هادو غير دي زيكزامبل. دونك خص لا ريغور ليسبري كريتيك و لا فيابيليتي د لانفورماسيون اوبتوني. هذه هي اللي عليها الاساس. دونك لانفورماسيون اللي جات من les enquêtés doivent être donc les informations doivent avoir une fiabilité. Donc الى هنايا كملنا ديالنا نقدروا نعرفوا بالكيسيونير c'est un ensemble de questions posées aux gens pour avoir des résultats ou pour avoir une idée sur la situation de la consommation في هذاك لو مارشي. دونك الى هنايا غادي نشكركم على المتابعه وكنقدم لكم تحياتي من جديد وفي امان الله.
you downstairs in the bar in her. My rolled up sleeves and my old skull t-shirt. I said, why did you do it with him today? And sniff